عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد في القناه. اذا اليوم غادي نشوفوا الاطار المرجعي الخاص بالامتحان الجهوي لسنه 3 اعدادي دوره 2021 الخاص بماده الفيزياء. بالنسبه للامتحان فغادي تكون فيه 25% من الاسئله غادي تكون الالكتريسيتي، و75% من الامتحان من الاسئله ديال الامتحان غادي تكون الميكانيك. اذا بالنسبه للالكتريسيتي فيها جوج ديال الدروس، لا بويسونس الكتريك ولا لوا دوم. هاد الدروس اللي بساط بزاف، وبما انهم يعني اليوم 25% من الاسئله ديال الامتحان فيعني حاولوا تضبطوهم مزيان. 25% يعني راه ما سهلاش، يعني ما تستخفوش بها. دونك الحوايج اللي خصكم تعرفوهم هنا بالنسبه لهاد جوج دروس، اولا وهذه لا نقاش فيها، خصكم تعرفوا لا لوا دوم، هذيك لا غولاسيون اللي كاينه عندكم في الدرس. لا بويسونس الكتريك، لي كارactéristiques nominales d'un appareil électrique, quelques ordres de grandeur de la puissance électrique, connaître et exploiter la relation ديال لا لوا دوم و لا غولاسيون ديال لا بويسونس الكتريك. يعني هذا الشيء هما باختصار الحوايج اللي خصكم تحفظوهم اولا خصكم تراجعوهم في هاد جوج ديال الدروس. بالنسبه للدروس ديال الميكانيك اللي عليهم 75%، فعندكم الدرس ديال لو موفمون اي لو روبو، لي زاكسيون ميكانيك، نوسيون دو فورس، équilibre d'un corps soumis à de force, poids et masse. بالنسبه للدرس اللي غادي تلقاو فيه شويه ديال الصعوبه هو لو موفمون اي لو روبو، لانه شويه طويل، فيه جوج ديال لي بارتي، فيه لا بارتي ديال لو موفمون دان اوبجي وفيه لا بارتي ديال لا فيتاس موين. ولكن يعني الا ضبطتوا هذا الشيء مزيان ما غاديش يعني تخلعوا من المراجعه ديال الامتحان. دونك الحوايج اللي خصكم تضبطوهم هنا مزيان هما خصكم تعرفوا فوقاش كنقولوا هاد لوبجي راه اون موفمون ولا اون روبو. خصكم تحددوا لو تيب دو موفمون، لا ناتور دو موفمون، ليكسبرسيون دو لا فيتاس موين، وكيفاش تحولوها من متر بار سكوند لكيلومتر بار اور او العكس. la distance de réaction DR, la distance de freinage DF, la distance d'arrêt DA. خصكم تعرفوا la sécurité routière. بالنسبة للدرس ديال les actions mécaniques خصكم تعرفوا les actions mécaniques et leurs effets, les types des actions mécaniques, distinguer une action de contact d'une action à distance. يعني خصكم تميزوا ما بين action ديال التماس و اكسيون عن بعد. ديتيرميني لي كاركتيرستيك دون فورس، كاين 4 ديال الكاركتيرستيك غتشوفوهم عندكم في الدرس، ساهلين باش تحفظوا باش تفهموا. l'intensité d'une force à partir de l'indication du dynamomètre, représenter une force par une vecteur en utilisant une échelle convenable. يعني حتى هذه ضروري خصكم تركزوا عليها. لا ريبريزونطاسيون دين فورس ضروري غتكون عندكم في الامتحان، وعلى الاقل كتكون عليها نقطه اولا جوج نقاط. connaître et déterminer les caractéristiques de poids d'un solide, faire la distinction entre le poids et masse, connaître et exploiter la relation P كتساوي M fois G. اذا بالنسبه لهاد الحوايج اللي قلت لكم تحفظوا دابا فهما مختصين في الدروس ديال لي زاكسيون ميكانيك، نوسيون دو فورس، équilibre d'un corps soumis à de force et poids et masse. يعني باختصار هادو هما الحوايج اللي خصكم تراجعوا في لا بارتي ديال الميكانيك. دابا غادي ندوزو لي كومبوزون دو ليكزامان. يعني حتى في المراقبه المستمره كما كتلاحظوا الاساتذه كيحطوا لكم 3 ديال المكونات. كاينه لا ريستيتيوشن اكسبلواتاسيون كتكون عليها 40%، لابليكاسيون حتى هي 40%، وفي التالي كتكون عندكم ريزولوسيون دون سيتوياسيون بروبليم وعليها 20%. نبداو بالريزولوسيون اكسبلواتاسيون كتكون عليها 8 ديال النقط، يعني بحال المراقبه المستمره كتكون عليها 8 ديال النقط، 6 النقاط ديال الميكانيك وجوج النقاط ديال الالكتريسيتي. اذا هنا كنطبقوا هذيك الحاجه اللي قلنا بانه 25% الكتريسيتي و 75% الميكانيك، فحتى هنا كتشوفوا بلي غير جوج النقاط الالكتريسيتي و 6 النقاط ديال الميكانيك اللي في المجموع 8 النقاط في ريسيتيون اكسبلواتاسيون. بالنسبه لهذا المكون فغادي يعني كيختبروا
داكشي اللي حافظين كيختبروا لي سافوار ديالكم لي بحال كيعطيوكم دي نوسيون دي برينسيپ لي لوا لي موديل سامبل يونيتي. يعني كيختبروا لي سافوار ديالك، كيشوف واش انت قاري الكل ولا ما قاريش. يعني كيعطيك اسئله بساط، اسئله مباشره بحال تعاريف. ولا في الاخر ديال الفيديو غادي تشوفوا نماذج ديال هاد الاسئله اللي غادي يكونوا في هاد لابارت ديال غيستيون اكسبلواتاسيون. بالنسبه لو دومين دابليكاسيون فحتى هو تكون عليه 6 نقاط الميكانيك وجوج نقاط الالكتريسيتي اللي في المجموع 8 نقاط بحال لا غيستيون اكسبلواتاسيون. هنا عاوتاني هذاك الشيء اللي هذوك لي سافوار اللي قريتيهم في الكورس خصك تطبقهم، ماشي غير تصدرهم. يعني خاصك تطبقهم في effectuer des calculs ou faire des applications et des conclusions. بحال كيعطيك تكالكولي لا فيتاس، كيعطيك تكالكولي المهم. هاد لو دومين كيكون فيه الكالكول بزاف والتحويلات. دابا غادي ندوزو لا ريزولوسيون دو سيتوياسيون بروبليم. يعني من السميه ديالها باينه بلي غادي تكون عندكم مساله une situation avec des questions complexes. ولكن واخا تسمعوا question complexe يعني ماشي شي اسئله معقدين، يعني شي اسئله يعني اللي خاصك توظف فيهم لو دومين ديال لا غيستيون اكسبلواتاسيون، لو دومين ديال لابليكاسيون باش انك تجاوب عليهم. يعني اسئله اللي كيكونوا صعب شويه، ولكن ماشي ما صعبش الى انك تمرنتي على دي سيتوياسيون بروبليم. دونك غادي ندوزو دابا الكيفيه كيفاش كيتصاغ لكم الامتحان. بالنسبه لاكزرسيس 1 اكزرسيس 2 كيكونوا فيهم كي سي ام كيسيون اشوا ملتيبل، يعني كيعطيوكم سؤال وكيعطيوكم الاختيارات انت كتكوشي لا بون ريبونس. فري او فو كيعطيوكم صحيح او خطا. كيسيون ا كورت ريبونس يعني كيسيون اللي كتكون عليهم الاجابه اما بكلمه واحده يعني اجابه قصيره. كيسيون دو سانتيز، كيسيون ا ديفلوبمون سامبل. بالنسبه لl'exercice 3 فغادي تكون عندك une situation d'évaluation complexe dont la solution nécessite la mobilisation de ressources en rapport avec un ou deux de domaines. يعني خاصك هذاك الشيء كامل اللي تعلمتيه في الدروس وداك الشيء خاصك تطبقه في هاد لا سيتوياسيون بروبليم. وهكا نكون وصلنا للفيديو ديال اليوم. اخر حاجه غادي نقولها لكم هو ما تضيعوش الوقت. ان فوا تسالي الفيديو غادي تمشي وتقرا الكور ديالك مزيان تفهمو، تخدم لي زيكزارسيس، تخدم امتحانات جهوي. الامتحان الجهوي هو اللي كيحدد المسار ديالك، يعني واش ناجح واش ما ناجحش. وحتى الا تبعتي شي مدارس، يعني كاينه شي مدارس اللي كياخذوا بعين الاعتبار ديال الامتحان الجهوي، فما تضيعش الوقت. وتاني حاجه يعني اشتركوا في القناه فضلا وليس امرا باش يوصلكم كل جديد، حيت نقدر من بعد نلوح شي فيديوهات اللي غادي يخصكم في هاد الوقيته ديال التحضير ديال الامتحان الجهوي. فاشتركوا في القناه وحاولوا تشاركوها مع الاصدقاء ديالكم.